السلام عليكم ومرحبا بكم فيديو جديد بعد ما كنا ديجا هضرنا على الواد كومبوزيسيون انترن. هاد النهار ان شاء الله غنتعرفوا على لي جروب ومن بعد نتعرفوا على لي سو جروب. الوغ باش نتعرف على الجروب خديت سوا جي ان انصومبل موني دي لوا دو كومبوزيسيون انترن ايطوال. دونك عندي واحد ايطوال une loi de composition interne dans G. Alors, on dit que G est un groupe si et seulement si. فوقاش كنقولوا على هاد l'ensemble G بأنها groupe. أول حاجة شنو هما لي كونديسيون اللي خصهم يكونوا؟ خص يكون étoile est associatif. خص يكون هاد loi de composition تجميعي. ديجا في لي فيديو اللي دازو كنا تعرفنا على هاد الخاصيات. est associatif. هذا الشرط الأول. الشرط الثاني G admis un neutre, un élément neutre pour étoile. Ça fait? Donc étoile est associative, j'ai admis un neutre pour étoile. Déjà, درنا التعريف ديال l'associativité ou l'élément neutre في les vidéos اللي دازو. Donc راه كاينين. والشرط الثالث tout élément de G ناخدو أي عنصر كينتمي للمجموعة G tout élément de G مالو هاد l'élément tout élément de G admis un symétrique عندو واحد لو symétrique ça symétrique déjà درناه في الفيديو اللي دازو admis un symétrique pour étoile le symétrique ديال مثلا خديت un élément X le symétrique ديالو كنرمزولو مثلا ب x moins 1. Alors هادو هما لي 3 conditions باش يكون عندنا un groupe. Alors si la loi est associative, خص يكون عندنا G admet un neutre pour étoile et aussi tout élément de G admet un symétrique pour étoile. Déjà nous avons vu في les vidéos اللي دازو بأنه إلا كان la loi est associative وعندنا G admet un neutre pour étoile, alors أي élément x شو كيكون عنده؟ إلا كان عنده سيميتريك كيكون ان سول سيميتريك. وديجا باش يكون جروب خصو يكونوا تو لي زيليمون ديال جي يعني لي زيليمون كاملين دو جي عندهم لو سيميتريك ديالهم يعني كل عنصر من مجموعة جي خصو يكون عنده ان سيميتريك بوغ ايطوال. دونك هذا هو لا ديفينيسيون ديال الجروب. الوغ سي دو بلوس الا كان نفترضوا بلي هاد ايطوال يعني اون بلوس ديال هاد لي كونديسيون ثلاثه يعني متحققين ونزيد واحد الشرط الرابع نفترضوا بلي ايطوال اي اسوسياتيف. Alors il est étoile est commutative يعني تبادلي. Alors il est étoile commutative. Alors في هذا لو كا هذا شنو كنقولوا بلي G est un groupe abélien ou bien un groupe commutatif. Alors إلا جينا في تمرين نمونطريو بأنه لو جروب abélien ou bien commutatif خصني 4 ديال لي كونديسيون. خصني نمونطري على هاد لي 3 كونديسيون ونزيد نمونطري بلي étoile est commutatif. هيا نكتب هنا C de plus étoile qui d'air est commutative. نفترضوا بلي étoile est commutative. Alors on dit que G malo est un groupe نكتبها بالكولور دونك نقولوا ليه est un groupe abélien. Abélien ou bien, quand on le lit, ou bien un groupe qui est commutatif. Commutatif. Un groupe masculin, donc c'est F commutatif. Ça va? Donc ناخدو مثال خديت المجموعة Z plus. Voilà المجموعة هي Z ولا loi de composition interne c'est l'addition dans Z. Alors حنا كنعرفو كاملين pour tout par exemple A, B, C 3 ديال les éléments qui appartiennent à Z بطبيعة الحال هذا c'est un triplet donc ça veut dire Z3. Pour tout A, B, C appartient à Z3 on a A plus B entre parenthèses plus C égal A plus B plus C entre parenthèses هذه معروفة. Donc شنو كاين هذا
كي داير الزائد في المجموعة زد الوغ بلس دون بلس est associatif نكتب هكا دون زد دونك الشرط الاول تحقق صافي. هذه في المجموعة زد ديجا تعرفنا على لاسوسياتيفيتي، هذه هي الخاصية ديال لاسوسياتيفيتي. غادي نشوفوا ليليمون نوتر واش عنده ليليمون نوتر. شكون هو العنصر المحيط بالنسبة لزد؟ كاملين كنعرفوا هو الزيرو. علاش؟ باسكو بور تو A appartient à Z خذ أي عنصر من المجموعة Z on a A plus 0 هي A إيكال أوسي 0 plus A يعني نقدر نكتبها إيكال A. وهذا هو التعريف ديال ليليمونس النوتر. عقلتو كنا كنديرو مثلا في الدرس عوض ما نكتبو هكا كنا كنكتبو بحال هكا A إيطوال غير إيطوال هي الزائد بالنسبة لي دابا A إيطوال أو يعني هذا هو ليليمون نوتر إيكال أو إيطوال A إيكال A. دونك هذا هو التعريف ديال ليليمون نوتر راه ديجا شفناه في الفيديو. بالنسبة لي إيطوال هي لاديسيون، بالنسبة لي أو هو الزيرو في هذه الحالة. دونك شنو غادي نقول هنا زيرو إي لو نوتر هو ليليمون نوتر إي لو نوتر بور لاديسيون دون زد. دونك الشرط الثاني تحقق. برهنا بلي دونك برهنا بلي لا لوا إيت أسوسياتيف وبرهنا بلي زيرو هو ليليمون نوتر. خصنا نشوفو الشرط الثالث خصنا يكون تو إليمون دو زد أدمي أنسيميتريك. واخا كنعرفو التعريف ديال سيميتريك. الوغ شنو عندنا بور تو A appartient à Z شحال عندنا A plus moins A يمكن لي نقلبهم إيكال moins A plus A شحال هي A زائد ناقص A هي زيرو. دونك هذا هو التعريف ديال السيميتريك. إلا تفكرتو كنا كنكتبو بحال هكا x étoile y égale y étoile x égale l'élément neutre. دونك ملي كتحقق هذا الشرط هذا شنو كيتسمى y هو لو سيميتريك دو x. الوغ x بالنسبة لي هو A وبالنسبة لي y هو موان A وهنا كندير شكون هو هو الزيرو. الوغ عندنا A plus موان A إيكال موان A plus A إيكال زيرو. دونك شنو كيتسمى هذا موان A هو لو سيميتريك دو A. إذا شنو هنا خذ أي عنصر من مجموعة Z وسميه A. شنو هو لو سيميتريك ديالو؟ لو سيميتريك ديالو هو موان A. كيتسمى لو سيميتريك ولا كيتسمى لوبوز حقاش ديجا درنا في واحد الفيديو شنو قلنا ملي كيكون لا لوا دو كومبوزيسيون انتر كنسميوه الزائد. لو سيميتريك مثلا ديال A نقدر نقول لو سيميتريك ولا نقول له لوبوزي. الوغ موان A شنو كيتسمى سي لو سيميتريك دو A او بيان لوبوزي دو A بحال دونك فوالا موان A هو لو سيميتريك دو A. حنا A appartient à Z وحتى موان A appartient à Z. الوغ شنو غنديرو دونك شنو غادي نقول هنايا تو élément نسميوها A تو élément A de Z خذ أي عنصر A من المجموعة Z admis insymétrique admis insymétrique سميت لو سيميتريك ديال A موان A هاي موان A دون pour plus دون Z نزيد هنا دون Z. الوغ الشرط الثالث تحقق. إذا شنو كيعني هذا؟ كيعني بلي أنا نكتب هنا Z بلس شنو كيتسمى هذا est un groupe. هاني مونطريتو جروب. نشوفو دابا واش سي ان جروب ابيليان. دونك مونطريت بلي راه جروب. باش نمونطري واش ابيليان خص تكون لا لوا كوميتاتيف. حنا كنعرفو بلي راه كوميتاتيف. الوغ بور تو A B appartient à Z carré كنعرفو في المجموعة Z A زائد B راه هي B زائد A. دونك شنو كيعني هذا كيدير لاديسيون اي كوميتاتيف دون Z تبادلي في Z كوميتاتيف دون Z. إذا شنو كنعرفو على هذا سي ان جروب وهاد لا لوا اي كوميتاتيف. إذا هذا شنو كيتسمى دابا حاليا ان جروب ابيليان. دونك لونسومبل اللي هي Z بالنسبة لاديسيون شنو كتسمى est un groupe abélien. دونك حنا مونطرينا دونك سي ان جروب abélien.